Pour une première correction, il y a ceux qui ont moyennement travaillé, il y a ceux qui ont bien travaillé, il y a ceux qui n'ont pas travaillé du tout. Voilà. مقارنة جاب لي ربي مازال ما بديناش مليح خير شوية ماشي بزاف. Aujourd'hui, nous avons entamé la première correction des filières littéraires, philosophie et les résultats sont quand même satisfaisants. Moi, j'ai été agréablement surprise du travail des élèves. Le barème était en leur faveur, donc je les rassure. Inch'Allah, ça sera très positif cette année. أنا الجوري يعني اللجنة اللي صحتها نتائج يعني فوق المتوسط، كاين 12 ونص إلى آخره. نتائج لا بأس بها. في مادة؟ في مادة التاريخ والجغرافيا. شنو الشعبة أستاذ؟ شعبة العلوم. يعني النتائج راهي تظهر لا بأس بها. بالنسبة لشعبة التاريخ أو لمادة التاريخ والجغرافيا النتائج على العموم كانت متوسطة، يعني نستبشر خيرا إن شاء الله. حسينا بأن الطلبة يعني الأسئلة كانت في متناولهم، والنتائج لحد الساعة يعني نستطيع أن نقول أنها متوسطة، ونتوقع إن شاء الله يكون النتائج تكون ممتازة إن شاء الله. صديقكم احنا الهندسه المدنيه ماده في شعبه تقني رياضي، يعني النتائج الاوليه كانت في المستوى، كان ميم دي 20. احنا في الماده تاعنا كان دي 20، كان دي 18، كان دي 17. صافا مازال ما طحنا في ورقه ما فيهاش معدل. سواء الموضوع الاول ولا الموضوع الثاني في التسيير المحاسبي، الا ان النتائج ما نقولش عليها جيده، وما نقدرش نحكم في الوريقات الاولى. مازال صحيح مازال جاري، وان شاء الله من يعني عندنا علامات بين 16 18 وعلامات الدنيا. بالنسبه لتخصص العلوم الاسلاميه اختار كلا الموضوعين، الموضوع الاول والموضوع الثاني كلاهما كان سهل. الاقبال كان كبير جدا على الموضوع الاول، وكل طلبه وبشر طلبه على ان النتائج كانت يعني جيده، بل ترقى الى انها ممتازه. العلامات تتراوح بين 16 حتى 20، انا مديت يعني علامات 20. النتائج مقبوله، لا اقول ممتازه ولكنها مقبولة عموما. تتراوح ما بين المعدل يكون حوالي 14، يعني من كاين تحت المعدل إلى 15 16. يختلف الأمر من لجنة إلى أخرى، من تخصص إلى آخر. مثلا العلوم التجريبية نتائجها تكون أحسن خاصة الكبار، ولكن نتائج إلى حد الآن راهي مقبولة.